Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة مكية بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العليم. Ya, Masya Allah. الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو